سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس وبصحة جيدة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. la vidéo هذه ان شاء الله تلقاكم كامل راكو غاية، انا راني غاية والحمد لله. هذا الفيديو تحت طلب الكثير من المتتبعات اللي قالوا لي ديري لنا جولة في دارك جديدة تاع سكنات عدل ونعتي لنا كيفاش راكي منظمتها، الاثاث نتاعك، électroménager. منا راني درت لكم la vidéo، ما تبخلوش عليا ب j'aime، اقعدوا معايا لاخر الفيديو راح تستمتعوا كثيرا. اللي مش مشتركة تشترك في القناة، ما زلت نشارك معاكم الكثير والكثير. كما شفتوا البنات، هذاك الصالون، هذه الكوزينة كما راكم تشوفوا، فيها حوش كنت حطيت فيه اكرمكم الله البيدون تاع la poubelle وفيه réservoir تاع الماء. بالنسبة لل électroménager ما نكذبش عليكم البنات، ما شريتش جديد، حوايجي occasion فقط، soit ال frigidaire soit ال cuisinière soit ال machine à laver. يعني بديت بحوايج كيما هكا puisque ما عنديش كيما نقولوا دراهم ولا يعني الكم تاع دراهم اللي يسمح لي باش نشري حاجة جديدة. بصح باش ثاني يعني انا في عقليتي ما عنديش هذيك العقلية تاع ندير سلفه ولا ندير دين ونجيب ال électroménager نحطهم ومن بعد يولي صاحب الدين يضغط فيا ويحزق فيا، اعطيني دراهمي اعطيني دراهمي. مالا انا من الاحسن نحب نعيش باريحية هكذا خير. البنات هاي لكم هذه البيت تاع البنات كيما راكو تشوفوا، هذو السرة نتاعهم، هذا فراشهم. يعني الحمد لله. رايحين تشوفوا غرفة الأخرى، يعني الدار هذه البنات فيها كوزينة كيما شفتوها، فيها الحوش هذاك، فيها صالة، فيها زوز بيوت، وفيها الغرفة تاع النوم، وفيها douche و toilette حاشاكو، وهذاك ال couloir. الحمد لله قدنا والحمد لله. الإنسان المهم ماهوش كراي، المهم الفايدة في الهنا. وكما قلت لكم حبيباتي، أنا بالنسبة اللي قالوا لي على ال électroménager في الفيديوهات السابقة الجاية إن شاء الله راني رايحة نشارك معاكم حاجة بحاجة. اقعدوا معايا، اللي مش مشتركة في القناة تشترك. مجرد ما نشري حاجة جديدة راح أشاركها معاكم اخواتاتي، رايحين تعيشوا معايا لحظة بلحظة. هذه الغرفة تاع النوم، ومن الزهر الايام انا بديت نصورها قد قد هو راح تريسيتي. la vidéo هذه صورتها في الايامات هذوك اللي كان يروح فيهم تريسيتي، ما على باليش est-ce que راح لكم نتوما ولا لا. l'essentiel مجرد ما رحت ثواني، مجرد ما خرجت منها عاود جات تريسيتي. l'essentiel هذه هي الدار، والحمد لله يا ربي. ربي يجعلها ان شاء الله عتبة تاع خير، واللي ما عندهاش الدار ان شاء الله ربي يرزقها ان شاء الله. راح نفتح قوس ونجاوب التعليقات السلبية اللي جاوني في قناتي الاولى من قبل، وعلى بالي يعني تاع شكون. يا حسرة البنات سبيت يعني من قبل بزاف، كاين اللي قالوا لي بلي دراهمك رايحين في الماكياج، رايحين في القش، وساكنه في chambre في دار العائلة، ويعني بزاف كلام، بزاف طاقة سلبية. l'essentiel الحمد لله راني طليت عليكم اليوم ودرت الدار والحمد لله يا ربي. الإنسان المهم تكون عنده العزيمة وتكون عنده الإرادة. l'essentiel الأخت الكريمة ما تكونش يدك مثقوبة، تكوني تعرفي يعني تسيري حياتك، ما يروحوش دراهمك غير في الماكلة في المصروف. ما على باليش أنا صح كنت ما نكذبش عليكم، انا نمشي بعقلية تاع لا ضرر ولا ضرار، مش الى نحوس يعني راني حابة ندير دار معناها اني نحرم روحي، نولي ما نلبسش مليح، نولي مبهدله، نولي مهونه روحي. هذه العقلية non، انا ما نحبهاش حبيباتي. كنت صح دايرة حصاله، وراح نشارك معكم الفكرة تاع الحصاله اللي كنت دايرتها، وبفضلها يعني مش بفضل الحصاله، بفضل ربي سبحانه، بفضل ربي سبحانه هو اللي أعانني إني ندير الدار هذه والحمد لله. راح نشارك معكم الفكرة فقط كيفاش في الفيديوهات الجاية إن شاء الله. والحمد لله يا ربي كما قلت لكم الإنسان l'essentiel ماهوش كراي. شوية شوية راح نجيب فريجيدير جديد، نجيب cuisinière، نجيب صالون، بإذن الله تعالى ما كاش حاجة مستحيلة. الإنسان المهم دراهمه يكونوا حلال، وعرقه يكون حلال، وشقاه يكون حلال. هذه هي. هاي لكم هنايا الحومه كيفاش مدايره حبيباتي. هذه هي، هذا البالكون تاع الصاله كيما راكم تشوفوا. هادو ديار مقابليني. وقعدوا معايا لاخر الفيديو، راح نديكم تحوسوا شوية، راح نديكم لشاطئ البحر تحوسوا معايا حبيباتي. والحمد لله اصلا انا déplacيت من الولاية اللي كنت فيها، كنت في ولاية، دوك راني في ولاية اخرى تماما، يعني ماهيش الولاية تاعي. والحمد لله يا ربي لاني وصلت يعني لوحد النتيجة انه الانسان كل ما اعتزل الناس كل ما رايح يعيش سعيد، كل ما ريح في راسه، كل ما بعد على الناس وعلى الغاشي و l'entourage نتاعو، surtout الا كان entourage سام فيه غير القيل والقال وكثرة السؤال، فيه الحسد، فيه البغض، فيه الغيرة، فيه العسان. من الاحسن اختي العزيزة انك تجبدي روحك، انك تربحي راحة بالك، انك تعيشي لنفسك، تعيشي لوليداتك وفقط. انا دوكا ما نكذبش عليكم بدلت العقلية، راحتي النفسية هي رقم واحد في حياتي، ما نكذبش عليكم. ما عدت نضر راسي بحتى حاجة من غير الوالدين. الام نتاعي ربي يرحمها، ربي يرحمها ان شاء الله وربي يصبرني عليها. الاب نتاعي متزوج وربي يهنيه يعني في حياته، هذه هي. à part حاجة أخرى ما عاد يهمني حتى إنسان حبيباتي. الإنسان المهم راحته النفسية كما قلت لكم. صح، كما يقولوا الله يجعلني غابة والناس فيا حطابة، هذه هي. وإن شاء الله تلحق الرسالة، وأكيد راهم يشوفوا في la vidéo. mais حسبي الله ونعم الوكيل، أنا من آذي حتى إنسان، وإن شاء الله راني ما آذيت حتى إنسان، لا من قريب ولا من بعيد. لكن اللي آذاني، اللي قال فيا، اللي يتمنى لي حاجة مش مليحة انا ولا وليداتي، حسبي الله ونعم الوكيل. هذا ما كان، والايام بيننا ورايحين نزيدوا. يعني مشتركاتي القدم راهم يعرفوني، مشتركاتي جدد راح يجي الايام وراح تعرفوني bien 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 bien. L'essentiel حبيباتي، الى وصلتي للنقطة هذه في الفيديو ديري j'aime اختي العزيزة، واش راكي قاعدة ديري؟ Abonnez abonnez القناة، مازلت نزيد نشارك معاك اختي العزيزة حوايج شباب، نشارك معاك وصفات طبخ، نديك تحوسي تشوفي بزاف حوايج. وراح ندير لكم مسابقة، ما نكذبش عليكم، مجرد ما تكبر قناتنا ان شاء الله هذه كما القناة الاولى اللي كانت فيها 500,000 مشترك ما شاء الله، مجرد ما تكبر العائلة نتاعنا مرة اخرى حبيباتي راح ندير لكم مسابقة تربحوا فيها. ما على باليش انايا، قولوا لي نتوما دوكا قولوا لي نتوما في التعليقات واش ندير لكم جوائز. Est-ce que ندير لكم جوائز ماليه يعني دراهم، ولا ندير لكم هكا حوايج هكا تحتاجوهم؟ ما على باليش انا، دبروا لي نتوما في التعليقات. اي حاجة وحده عندها حاجة مثلا حبتها تخليها لي في التعليقات، بالك تكون هي الرابحة. ندير لكم est-ce que ندير لكم مثلا les plaques، ندير لكم مكياج، ندير لكم séchoir، tondeuse هذوك تاع نسا، ندير لكم ما على باليش انا يعني. دبروا عليا نتوما واش رايحين يكونوا الهدايا، وانايا رايحة نلبي لكم الطلب نتاعكم. ولا تحبوا ندير لكم directement، نخير directement 3 يدو جوائز مالية، وحدة تدي 500,000، وحدة تدي 800,000، ووحدة تدي 1,000,000، كيما هكا رايحة ندير المسابقة. ولا الدراهم هذوكا نشري لكم بهم حوايج، وكل يعني نشري لكم حوايج، اكيد رايحين يجيبوا بزاف حوايج يعني. وشي ما عرفتش انا واش نشري لكم، نشري لكم les plaques، نشري لكم مكياج، نشري لكم les boîtes هذوك تاع ال wax، les appareils هذوك تاع ال wax، ولا ما عنديش فكرة. نشري لكم la gamme هذوك تاع الدوش، ما عنديش فكرة اساسا صراحة. قناتي الاولى كنت درت لهم من قبل، درت 3 مرات مسابقات، مرة ربحتهم جوائز ماليه، مرة ربحتهم électroménager، ومرة ربحتهم جوائز كيما هكا مكياج ومنا وهذو les options هادو. القناة هذه دركا المشتركات هما نتوما اللي رايحين تطلعوا في التعليقات وتقولوا لي، كل وحده تقول لي انا باغية هكا. انا مثلا تقولي لي انايا باغية مثلا plaque تاع انزو، من عيوني اختي العزيزة، بما انك راكي abonnée في القناة، وبما انك راكي كل ما نحط فيديو ديري لي j'aime، وراكي قاعدة تدعمي فيا، وراكي من متتبعاتي الوفيات، وعلاش انا نكون بخيله؟ مانيش راح نكون بخيله عليكم حبيباتي، بالعكس نتوما عائلتي الثانية. نتونس بكم بالعكس. وشكرا لكامل البنات اللي كانوا بعثوا لي في الفيسبوك وتحيروا عليا، قالوا لي وين راكي وين راهي هاد الغيبة. الله غالب حبيباتي، مانيش active بزاف كما قبل في قناتي الاولى، كانت عندي ظروف، كنت مزيده جديدة كيما على بالكم، وعلى بالكم الانسان كي يكون الانسانة كي تكون مزيده مع bébé جديد و déjà ولادي الاخرين والمسؤولية تاع الدار والرحلة والتحرحيره تاع الرحلة من ولاية لولاية ماشي سهلة. C'est pour ça غبت عليكم هذه المدة كامل، مده 3 شهور تقريبا ولا، mais راني رجعت لكم وراح نرجع باذن الله بقوة، ورايحه نفرحكم بزاف بزاف. كما قلت لكم راح ندير لكم هذه المسابقة باذن الله تعالى، مجرد ما تطلع القناة شوية وتنتعش وتنمو بربي ان شاء الله. الى وصلتي لهنا في الفيديو نقول لك اختي العزيزة ان شاء الله تكوني استمتعتي معايا، ان شاء الله تكوني ديما لاباس، ديما فرحانة، ديما هكا ما باليش انا، خليكم ديما فرحانات، ديما ايجابيات حبيباتي. هذا ما نوصيكم، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو لي في رواحكم والسلام.